اولا هذه مناسبة باش ننوه بالدعم المهم ديال السيد الوالي والدعم ديال السيد رئيس الجهة سوس ماسة فيما يخص تمويل واحد البرنامج اللي هو جد مهم في مجال التربوي وفي مجال الرياضه. فهذه الاتفاقية اللي من خلالها المجلس الجهوي تيخصص هناك واحد البرنامج اللي هو ديال 3 المليار و600 مليون درهم في ال4 سنوات المقبله، والمجلس الجهوي تيوفر واحد مليار و700 مليون درهم لهذا البرنامج. هذا تعبر على واحد المجهود اللي هو جد مهم، واحد الانخراط، واحد العمل تشاركي مع الجهة اللي غتساعدنا في نفس الوقت نحسنوا العرض المدرسي ونحسنوا ايضا العرض الرياضي، خاصة فيما يخص ملاعب القرب، ولكن في نفس الوقت ايضا نشتغلوا على الجانب النوعي في توسيع شبكة مدارس الرياضه، في وضع مؤسسات التميز، في اشتغال حول الجانب اللي هو الثقافي والجانب ديال التفتح التلاميذ، وايضا جانب اللي هو عنده علاقة بتاهيل كل هذه المؤسسات. وهذا غادي من خلال هذه الاتفاقية غادي يتم واحد التتبع ديال هذا البرنامج سنويا اللي غادي يساعدنا باش في التنزيل ديال هذا البرنامج يكون عنده واحد الاثر جد ايجابي على الساكنة ويستجب الانتظارات ديال الساكنة ديال الجهة ان شاء الله. اولا نهنئ انفسنا كجهه سوس ماسة على هذه اللحظة التاريخية اللي هي توقيع اتفاقية اطار مع وزارة التربية الوطنية والتعليم الاولي والرياضه، واللي هي سابقه يعني من النوع ديالها داخل الجهات. والحمد لله هذه الاتفاقية عندها واحد التكلفة ماليه ديال 3 المليار ديال الدرهم و650، وان شاء الله يكون كنطمحوا كذلك في المزيد. هذه الاتفاقية كتنقسم لشقين، الشق الرياضي وكذلك الشق ديال التعليم. الهدف ديالها هو النهوض بقطاع التعليم جميع المستويات، خصوصا في العالم القروي اللي تنعرفوا الخصاص اللي عندنا في العالم القروي، كذلك محاربة الهدر المدرسي، هناك النقل المدرسي، التاهيل ديال المؤسسات التعليمية داخل الجهه، وكذلك ولاول مرة ان شاء الله تنطمحوا le lycée d'excellence اللي هو ثانوية التميز، اللي غادي ان شاء الله تكون سابقه كذلك داخل الجهة ديالنا على غرار les lycées d'excellence ديال بن جرير وديال تطوان. فيما يخص الشق الرياضي، ان شاء الله تنطمحوا الارتقاء بالشان الرياضي، ودائما تنخصوا العالم القروي بواحد النسبة جد مهمة من les terrains de proximité، يعني ملاعب القرب، القاعات المغطاه، كذلك المسابح. فكنتمناو ان شاء الله ان هذه الاتفاقية تتم في اقرب وقت وكذلك ب les normes ديالها، وكنشكروا جميع الشركاء ديالنا وشكرا. ما تنسوش ديروا abonner la chaîne وتفعلوا زر الجرس.